توليت يتعاون مع ديسكو مصر في أغنية جديدة. طرح فريق ديسكو مصر بوستر أغنية جديدة تحمل اسم في عينيه من المقرر طرحها قريبا مع المغني الشاب توليت، وتحمل أغنية اسم في عينيه. وظهر في البوستر صورة لدب كبير يركب دراجة، وكتب حساب فريق ديسكو مصر عبر تطبيق انستجرام تعليق جاء فيه في عينيه أغنية جديدة مع توليت قريب جدا في كل حتة. طبعا تفاعلات كبير من محبي النجم توليت مع البوستر، ومستنيين الأغنية بفارغ الصبر، لأن طبعا نجم توليت الفترة الأخيرة لقى تفاعل كبير جدا من أغلب الجمهور العربي بعد أغانيه اللي نزلها الفترة الأخيرة. شكرا لكم متابعين القناة، أتمنى أن الفيديو يكون عجبكم، وأتمنى أنك تشتركوا في القناة دلوقتي حالا وتفعلوا زر التنبيهات علشان يوصلكم كل جديد.